قارة مخفية في قعر المحيط منذ ملايين السنين، مليئة بالغموض والأسرار، صغيرة وطويلة، ضيقة ومغمورة، قدر عمرها ب85 مليون عام، واستغرق البحث عنها 375 عاما، بينما كانت مختبئة على مرأى من الجميع طوال الوقت، وجزء من أراضيها يتبع ل3 دول فقط، والبحث فيها شبه مستحيل بسبب التكلفة الباهظة. في عام 1642 كان البحار الهولندي الخبير هابيل تاسمان ذو الشارب اللامع واللحية الكثيفة مولعا بالاكتشافات، وكان واثقا من وجود قارة شاسعة في نصف الكرة الجنوبي. أبحر تاسمان من قاعدة شركته في أندونيسيا على متن سفينتين صغيرتين، واتجه غربا ثم جنوبا ثم شرقا، وانتهى به المطاف في الجزيرة الجنوبية لنيوزيلندا، لكنه أدرك أنها ليست القارة الأسطورية التي كان يبحث عنها، ولم يعرف تاسمان أنه كان على حق طوال الوقت. فهناك قارة ثامنة مغمورة في المياه تم التأكد من وجودها قبل سنوات: قارة زيلانديا. في عام 2017 قام فريق من علماء الجيولوجيا برحلة استكشافية دامت قرابة الشهر لإجراء عملية مسح جيولوجي في جنوب غرب المحيط الهادئ بالقرب من نيوزيلندا، بحثا عن القارة المفقودة والمخفية. تمكن العلماء من التوصل لخرائط تكشف معلومات جديدة عن هذه الكتلة الأرضية المغمور 94% منها بالمياه منذ ملايين السنين، و6% منها فوق سطح الماء، منها نيوزيلندا وكاليدونيا الجديدة، وسميت بهذا الاسم بعد أن وصف العالم الجيولوجي الأمريكي بروس لويندك هذه الكتلة بالقارة، واقترح تسميتها زيلانديا في عام 1995. وبحسب لويندك فإن تسمية زيلانديا بالقارة يعود في الأصل إلى نيوزيلندا والقارة العظيمة القديمة غوندوانا المغمورة تحت الماء منذ حوالي 85 مليون سنة، والتي تشكلت عندما انقسمت قارة الأرض العظيمة القديمة بانجيا إلى قسمين: لوراسيا في الشمال وغوندوانا في الجنوب. ولغاية 2017 كانت زيلانديا تصنف من العلماء على أنها قارة صغيرة كجزيرة مدغشقر، ولكن وفقا للعالم الجيولوجي النيوزيلندي نيك مورتيمر فإن زيلانديا تملك كل السمات التي تجعل منها قارة، حيث تبلغ مساحتها 4.9 مليون كيلومتر مربع، أي ما يوازي حوالي نصف مساحة أستراليا. وبسبب أنواع مكونات زيلانديا الصخرية صنفها العلماء بأنها قارة لاحتوائها على صخور نارية مثل البازلت، وعادة تكون في قاع المحيط، وأخرى نارية ورسوبية ومتحولة كالجرانيت وصخور الشيست والحجر الجيري. إضافة لذلك تعتبر زيلانديا نشطة للغاية من الناحية التكتونية، كما أن الجزء الشمالي من زيلانديا بركانيا جدا، إذ أن هناك 6 مناطق يوجد بها براكين نشطة. ومع استمرار تأثير القوى الجيولوجية على الكتل الأرضية، اضطرت زيلانديا للانفصال عن غوندوانا أكبر صفيحة تكتونية، واندست ببطء تحت صفيحة المحيط الهادئ. كل ذلك دفع بالأمم المتحدة لإدخالها معاهدة قانون البحار التي تنص على أنه يحق للدول تمديد حدود جرفها القاري لمسافة تتجاوز المنطقة الاقتصادية الخاصة التي تصل إلى مسافة 200 ميل بحري من خطوط سواحلها، مع ما يصاحب ذلك من حقوق الصيد والثروات المعدنية والنفط، بهدف التحفيز والدفع بالجهود لاكتشاف القارة، على الرغم من أن كشف أسرار وخبايا هذه القارة قد يطول، لأنها تتطلب جهودا كبيرة وشاقة كونها تحت الماء، وأخذ العينات منها يحتاج الغوص على عمق 500 متر تحت قاع المحيط. فاكتشاف زيلانديا منح نيوزيلندا حق في مد حدودها البحرية، إضافة لحق فرنسا بالقارة من خلال مستعمرتها جزيرة كاليدونيا الجديدة، كذلك أستراليا عن طريق جزيرة لورد هاو الأسترالية. برأيك ما الذي تخبئه القارة للعالم؟ وهل يساهم التغير المناخي بدفع الدول للبحث أكثر فيما تخفيه زيلانديا؟